عسلامتكم أعزائي مشاهدي قناة تونس العقارية. حصة جديدة من برنامج لمسات نزوروا فيها فيلا ياسر سامبل ومودرن متميزة بموقعها اللي قليل وين نلقاوه جاي بين غابة وبحر. قعدتها في الجردة ولا في التيراس في دومير من أحلى القعدات اللي تريح الأعصاب بعد تعب. نبداو زيارتنا من الغيتشوسي. نلقاوه متكون من الصالون، كويزين، شامبر كوشي والسالدو، والكلهم محلولين في بعضهم وما نلقاو كان حيوط فاصله بيناتهم. نشوفوا الصالون بلانش سيمي كوير دو ستيل تري مودرن، عليها دي كوسان غري، جوست توش دو ديكور اي رابيل دو كولور. الصالون جايه ان فورم يو باش تخلي ليسباس بلو فيرمي وتعطينا بلوس دانتيميتي في اسباس تري اوفر. مقابل الصالون ان ليفينغ با على طول الحيط ان بي في سي نوار بريون ان كونتينيتي مع لي زيليمون تاع الكويزين. الكوجينه محلوله ان باراليل معناها ليلو سنترال جاي باراليل للكونتوار الا فيه ليفيي. في البارتي ايلو سنترال فما البارتي كويسون جايه فوقها الاوت كوبيك سسبوندو من السقف. نلاحظوا انه الالكتروميناجي الكل في الكوجينه انكاستري، الميكرووند، الفور، الماشين لافيسيل، الفريجيدير اون اينوكس كيف الاوت وكلهم ماشيين في نفس التيم دو كولور مع حضور اللون الابيض في الكونتوار دو ترافاي. الخامات المستعمله في الكويزين ما كانتش متنوعه، كل شيء بريسك اون بي في سي اي اينوكس. بين الكويزين والصالون فما طاوله ريكتانغولار كيف اون بي في سي، لكن المره هذه في الفير بيستاش كادري بالبلون كيف الكراسي الستة دايرين بها. فما دخلة من الصالة تهزنا للسويت بارون تري سامبل وفيها جوست لو نيسيسير. فرشة متر 90 avec des têtes de lit en bois massif gris و table de nuit فوقها une veilleuse style bureau ومقابل الفرش فما une coiffeuse simple et chic tout en blanc. الدريسينغ في البيت مش كيما تعودنا بيه في الفيلات اخرين، نشوفوه واخد ان كوان كامل على زوز حيوط، لكن يفرق بيناتهم باب يدخل للسال دو بان مساحتها هامه، من جهه دو فاسك ان كوريون بلون، تحتهم دي زيليمون بور ان ستوكاج سوفيزون، نوعيتهم بي في سي بريون شوكولاتي. فوق لي فاسك فما دو ميتيجور سسبوندو من الحيط دو او ديزاين افيك مرايه ديجيتال ايتك. من الجهة الأخرى نلقاو بانو ومقابلو دوشيتا الإيطاليان وبحذاهم اون كوفيت سسبوندو. نخرجو للتيراس توا ونجمو نخرجولو من الصالون ولا من السويت بارونتال من بي فيتري ان فورم دو بالكون. التيراس متاعنا في دومير محدود بغارد كور افيك دي لاميل ان بوا وقعتو باركي وفيه طاولة وكراسي très fin en fer forgé aménagé confortablement. ننتقلوا للسوسال، نهبطولو بدروج درجاته من الباركي، نحسوه معلق ويربطوا ان غارد كور ان اسيي ولاصق في حيط ناتوريل ان بيتون عاطي اسبي كابيتوني. تعرضنا صالة تتوسط مساحة كبيرة قاعتها باركي متكونة من ان غران كانابي غري اوريجينال اسي سوبر اي ستيليزي، تحته ان تابي لتركيز الاهتمام على منطقة الصالة وتخليها في اسباس بلو فيرمي اي بلوز انتيم. مقابل الصالة ان ليفينغ با نفس الكولور دو باركي فوقه بلازما وشميني ديجيتال عاطية ان اسبي بلو شالورو. وفي les différents coins de salon des éléments معبين بالكتب et qui favorisent la lecture بوجود des chaises de détente. نلقاو زادا une chambre de lecture individuelle فيها bureau encastré و plusieurs fauteuils confort.
avec vue de jardin تخلينا نحسوا بريلاكساسيون ماكسيمال والراحة النفسية. وبعدها في جولتنا فما باب يدخلنا للسالدو، مساحتها جاية ريكتانجولار وصغيرة، نستغل أحسن استغلال من قبل الارشيتكت. نخرجوا من السالدو نلقاو رواحنا في بيت النوم، يتوسطها فرش قفاه حيط مدهون بالكريم يفرق بين دو زونتري. وفي نهاية زيارتنا للفيلا نستنتج انه الارشيتكت ما نوعش في اساليب تقسيم الدار، واعطاها ستيل كونفورم للغيتشوسي والسوسا في الداخل وفي الخارج، والغوفيتمون اون بوا يكون طاغي في المنظر العام للفيلا. الديكوراتور عاونوا وخلى الديكوراسيون تكون سامبل وعادية وما عدتش الالوان، لكنها في نفس الوقت ظهرت فات وسون كولور فيف، رغم انه استعمل لي زارتيكل دو ديكور ولي تابلو اللي تعودنا مهما تكون الباليت دو كولور متكونه من الوان هادئه يكونوا ديما لي تابلو على الاقل هما اللي عاطين اضافه الحياه للفيلا باستعمال الالوان الزاهيه. ولهنا وفات حلقتنا اليوم، إن شاء الله تكونوا نلتم الإضافة وعجبتكم الفيلا المختارة. أعزائي المشاهدين ما بقى كان نقول لكم إلى اللقاء.